هذا اشر. الله يساعدك سيدنا. العفو. شخيتك من قلت لك بلا عادة. قاعد عيال وقت المالكي. اوقف روح امك. الله يساعدك سيد. تعال سلاح. شايلك كش اختك بعيني. اركع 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 اركع. السلام عليكم. اي والله ما مغسل وجهك. لا مغسل. والله ما ماكل لك عيون. بعد روحي ما كله قاعد عيوره. شلون الحجي؟ كش اختك. نظف خشمك، نظف خشمك، خشمك نظفه. الشخص المالكي وياك علاوي. خوش حتى وجع عين اختك. اقول له هاي شنو؟